أقوى وأغرب حيوان في العالم دب الماء، ويعرف باسم بطيء الخطوة أو خنزير الطحلب. هو حيوان لا فقاري مجهري صغير لا يتجاوز طوله المليمتر، ويتميز بأنه بطيء المشي، ويعتبر أيضا أقوى وأغرب حيوان في العالم وأول حيوان أرضي يستطيع العيش في الفضاء الخارجي. كذلك يتميز دب الماء بأنه يستطيع العيش بدون ماء ولا هواء لمدة 10 سنوات، ويستطيع تحمل الحرارة العالية والبرودة الشديدة، وضغطا يزيد على 6 أضعاف ضغط قاع المحيط، فضلا عن تحمله لإشعاعات غاما القاتلة. في عام 2007 أرسل دب الماء في تجربة فضاء علمية لمحطة الفضاء الدولية، وبقي على قيد الحياة طوال فترة التجربة، وبدأ يتحرك ووضع بيضا وفقس بنجاح، وذلك بالرغم من الضغط المنخفض والإشعاع الشديد ودرجات الحرارة المنخفضة والحرمان من الأكسجين في فراغ الفضاء. شكرا للمشاهدة، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة معلومات عامة.